حبايبنا في تانية ثانوي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. تعالى كده يا صديقي نكمل مع بعض السلسله اللي بدأناها بتاعه حل التقييمات الاسبوعيه، والنهارده احنا وصلنا للتقييم الاسبوعي رقم 3 في ماده علم النفس والاجتماع. خلينا كده يلا نسمي الله ونبدأ على طول، ما نضيعش وقتك الغالي. يلا يا غالي. بص كده، اول حاجه احنا بنحلها طبعا هي ورقه عمل الحصه، ودي حاجه حضرتك المفروض بتحلها في المدرسه. حضرتك في حال ان انت لسه ما اخدتهاش اديك بتحضرها معايا. خلاص. سؤال رقم 1 بيقول لحضرتك: يعرفه علماء النفس بأنه عدم قدرة الشخص على التركيز على مثير أو مهمة واحدة لفترة مناسبة بسبب انتقال الانتباه بشكل سريع إلى مثير أو فكرة أخرى. عملية الانتقال من التركيز على شيء لشيء آخر، يبقى ده طبعا زي مثلا حضرتك ما تكون قاعد بتذاكر، لا قدر الله بعد الشر عنك، خلاص حضرتك قاعد بتذاكر فجأة هوب عيل فرقع صاروخ تحت البيت، فطبعا حضرتك بتقوم مفزوع من على المذاكرة، خلاص انتباهك وتركيزك بيتشتت. يبقى دي انهي ظاهره نفسيه؟ اسمها طبعا تشتت الانتباه. ليه يا مستر تشتت الانتباه؟ لان حضرتك كنت مركز في حاجه وفجاه هوب في حاجه تانية خطفت الانتباه بتاعك. خلاص. سؤال رقم 2: قيام شخص باعاده امانه قد وجدها لصاحبها حتى لو لم يراه احد عند عثوره عليها. يعني مثلا حضرتك دلوقتي ماشي في الشارع، لقيت محفظه واقعه، خلاص، ولقيت الراجل اللي موقعها قدامك ومحدش شايفك، لو انت خدتها محدش شايفك، بس انت رحت رجعتها له عشان دي امانه بينك وبين نفسك. يبقى ده كده انهي في انواع الضبط الاجتماعي؟ طبعا ده ضبط داخلي. الضبط الداخلي ده اللي هو الضمير. خلاص. سؤال رقم 3: استنى بس قبل سؤال رقم 3، لو لقيت محفظه هترجعها ولا لا؟ اوعى ما ترجعهاش، خلاص احنا في رمضان، احنا في رمضان. كمل بقى معايا يلا. سؤال رقم 3 بيقول لك: يرى العلماء أنها مجموعة من الطرق التي يجعل بها المجتمع أفراده يلتزمون بالقوانين والعادات والتقاليد، وذلك للحفاظ على استقرار المجتمع ونظامه. القانون والعادات والتقاليد والحاجات دي كلها بتخلي السكان يلتزموا، بتخلي المواطنين يلتزموا. يبقى طبعا ده تعريف عملية الضبط الاجتماعي، مجموعة قواعد ومعايير. سؤال رقم 1 في المقالي: أكدت الدراسات أن المخ يفضل المعلومات المرتبطة باهتماماته، حط لي دايرة كده عند اهتماماته، ويشعر بالمتعة عند التعامل مع ما يحبه. يبقى الكلام ده طبعا أحد العوامل الداخلية لتركيز الانتباه. العوامل الداخلية كانوا 3: أول حاجة الدوافع والحاجات العضوية المهمة، تاني حاجة كانت التأهب أو التهيؤ اللي هو الاستعداد لشيء، تالت حاجة كانت الميول، وهي دي الإجابة بالمناسبة الإجابة الصحيحة. فده طبعا اجابته الميول. ليه يا مستر؟ لان دي حاجه حضرتك بتحبها، بيقول لحضرتك التعامل مع ما يحبه. خلاص. وطبعا حضرتك ممكن تديله اي مثال هنا، زي مثلا تركيز مع، مثلا بالنسبه لحضرتك مثلا تكون بتحب الالعاب مع لعبه مفضله. خلاص كده يا سيدي. يلا. سؤال رقم 2 بيقول لحضرتك: يساعد الضبط الاجتماعي على تقليل الفوضى وتنظيم الافراد، مما يحافظ على توازن المجتمع واستقراره، كالتزام الافراد بقوانين المرور، يقلل الحوادث ويحافظ على سلامة الافراد. بيقول لحضرتك يبقى طبعا ده انهي من اهداف الضبط الاجتماعي؟ ده طبعا الامتثال لمعايير المجتمع. خلاص، او خلينا نكتبها كده، ده الامتثال لمعايير المجتمع. ليه يا مستر؟ لان هو بيقول لحضرتك بيحافظ على توازن المجتمع، بيخلي الافراد ملتزمين بالقوانين. يبقى ده طبعا بنمتثل لمعايير المجتمع، يعني بنسمع كلام القواعد المجتمعيه. خلاص تمام. تعال بقى معايا كده عند ورقه الواجب. سؤال رقم 1 فيها بيقول لحضرتك: يعرفه العلماء بأنه مجموعة الأساليب والقواعد التي تستخدمها مؤسسات المجتمع مثل الأسرة والمدرسة لغرس القيم والعادات وتنظيم السلوك. بس في الآخر قال لي الحفاظ على استقرار المجتمع. هو ده اللي أنا عايزه، شكرا يا سيدي. يبقى ده كده تعريف الضبط الاجتماعي. اشمعنى يا مستر؟ لأن الضبط الاجتماعي هو اللي شوية قواعد ومعايير بينظموا السلوك وبيحافظوا على استقرار المجتمع. فشفت الكلمة دي من الآخر هي ضبط اجتماعي قولا واحدا. متفقين؟ متفقين. سهل على نفسك كده. سؤال رقم 2: يعمل الضبط الاجتماعي على تعريف الأفراد بالتصرفات المقبولة والغير مقبولة داخل المجتمع، مما يحسن من مستوى أفراد المجتمع. يبقى طبعا بيحسنهم. يبقى ده طبعا أنهي فيهم؟ يبقى طبعا الارتقاء بالسلوك الاجتماعي، طالما بيحسنهم. خلاص. لأن هو بيقول لحضرتك هنا أنهي الارتقاء بالسلوك الاجتماعي ولا تحقيق الامتثال للمعايير؟ دي قلناها فوق. احترام الحقوق العامة والخاصة ولا احترام الحقوق الخاصة بس، وهكذا. تمام. سؤال رقم 3 بيقول لحضرتك: أكدت الأبحاث العلمية أن الإنسان ينتبه أكثر لما يحتاجه أو يريد الوصول إليه، فالعقل يركز تلقائيا على كل ما يساعده للوصول لأهدافه.
يبقى طبعا ده ايه يا مستر؟ قال لحضرتك يبقى ده احد العوامل الداخليه لتركيز الانتباه، لان هو بيقول لحضرتك هنا اهدافه مش الحاجه اللي هو بيحبها. عشان انا عارفك واد متسرع. تقول لي ليه يا مستر متسرع؟ عشان انت كنت عايز تجاوب دي الميول. لا، اقف عندك لحظه بقى. طالما بيكلم حضرتك عن اهدافه خلاص، يبقى طبعا هنا هو بيكلم حضرتك عن دوافعه خلاص. لكن الميول دي حاجه هو بيحبها، تمام؟ لكن الحاجه اللي هو بيحتاجها، خد بالك في فرق. حاجه بيحتاجها دي دوافع وحاجات مهمه، لكن حاجه هو بيحبها دي الميول. تمام. تعال بقى كده معايا عند سؤال رقم 1 في المقالي. احد الظواهر النفسيه التي تحدث بسبب كثره المثيرات حول الشخص او التعب او الارهاق وعدم القلق مما يؤدي الى انشغال الفرد بمثير دون ان يكمل عمله الاول. بيقول لحضرتك انت هنا مش قلقان، فبالتالي ممكن عادي تركيزك يروح. لكن عارف انت لو قلقان من حاجه هتفضل مركز في امها، لو الدنيا بتولع حواليك هتفضل مركز فيها خلاص. فقال لحضرتك يبقى طبعا دي احد الظواهر النفسيه اللي هي ظاهره تشتت خلاص الانتباه. وطبعا تشتت الانتباه مفيش اكتر من الامثله، لسه قايلين مثال من شويه عليه. سؤال رقم 2، تقوم وزاره التربيه والتعليم بوضع لوائح مدرسيه تحدد نظام الامتحانات والعقوبات عند الغش وكذلك سير العمليه التعليميه. يبقى ده طبعا احد انواع الضبط الاجتماعي. ده انهي ضبط، داخلي ولا خارجي؟ طبعا حضرتك هتقول له كتر خيرك ده ضبط خارجي. ليه يا مستر؟ لان ده جاي من وزاره التربيه والتعليم. هو الواد مش عشان عنده ضمير فما بيغشش، لا، هي اللجان لو سايبه هتلاقي كله بيغش. صح ولا مش صح؟ لكن وزاره التربيه والتعليم لما بتحط قواعد وشروط خلاص اللي هيخالفها هيتعرض للعقوبه، يبقى ده طبعا ضبط خارجي. تعالى بقى كده معايا عند المجموعه الف، المجموعه الاولى في التقييم الاسبوعي. سؤال رقم 1 بيقول لك يرى العلماء انه اتجاه داخلي نحو شيء معين مثل نشاط ما او موضوع محبب يظهر لدى الفرد ويجذب انتباهه بسرعه اكثر من الاشياء الاخرى كحب الرسم. خلاص، انت بتحب حاجه او نشاط محبب عندك، يبقى ده طبعا انهي يا مستر؟ يبقى ده الميول من العوامل الداخليه لتركيز الانتباه. جه الله حضرتك بعد كده سؤال رقم 2، يساعد التزام الطلاب بالزي المدرسي وقواعد الفصل ولائحة الانضباط وعدم إزعاج الآخرين على حفظ استقرار العملية التعليمية. طالما حفظ استقرار مجتمع، حفظ استقرار عملية تعليمية، حفظ استقرار أي شيء، يبقى ده طبعا حاجة اسمها الضبط الاجتماعي. سؤال رقم 3، تقوم الدولة بوضع عدد من القوانين واللوائح الخاصة بتنظيم العمل وساعاته ونظام الأجازات لتحديد علاقة العاملين بالمؤسسة وحقوقهم وواجباتهم. يبقى ده طبعا أنهي يا مستر؟ أحد أنواع الضبط الاجتماعي. طبعا طالما الدولة هي اللي حطت القانون، طالما حد بيلزمك بشيء، طالما مش انت من جواك ضميرك نبع من جواك، يبقى طبعا ده خارجي. طالما هي مش نبع من جواك يبقى خارجي. خلاص اهو. لكن طبعا الداخلي هو الذاتي، هو القيمي. هتقول لي يعني ايه يا مستر القيمي؟ اقول لحضرتك والله الذاتي يعني نابعه من ذاتي، يعني داخليه. خلاص، القيمي يعني حاجه جايه من ضميرك وقيمك ومبادئك، فدي برضو داخلي. خلاص. طيب سجل بقى الحاجات دي، يعني يا رب لما اقول لحضرتك ملاحظه تسجلها ورايا، ولو انت شاطر كده وبتسجلها ورايا انزل اكتب لي في الكومنتات يا مستر سجلتها، طمني عليك كده بالله عليك. ماشي؟ طيب كمل معايا بقى كده. سؤال رقم 1 في المقال بيقول لك طالب يذاكر لكنه ينشغل بالهاتف المحمول كل دقائق لتصفح مواقع التواصل الاجتماعي مما لا يجعله ينهي مذاكرته. يعني حضرتك دلوقتي وبص، ده مش طالب، ده انت. خلاص، يعني ده مش الطالب، ده انت دلوقتي اهو. خلاص، بتبقى حضرتك قاعد، يا سلام، عارف انت دلوقتي بتتفرج عليا، لو حد من زمايلك بعت لك على الواتساب هتقول مستر مهاب مين وعلم نفس مين، اروح اشوف الواد حماده بيقول ايه، صح؟ فدي طبعا ظاهره برضو اسمها ظاهره تشتت خلاص الانتباه. خلاص كده يا معلم؟ تمام. سؤال رقم 2، يساعد الضبط الاجتماعي على ضمان حصول كل فرد على مستحقات دون اعتداء من الآخرين. خلاص، فقوانين العمل تحمي العاملين وتحافظ على مستحقاتهم من الاستغلال. يبقى طبعا ده أحد أهداف الضبط الاجتماعي اللي هو الحفاظ على الحقوق العامة والحقوق الخاصة. متفقين كده يا معلم؟ متفقين. تعالى بقى كده سؤال رقم 1 في مجموعة ب، يعرفه العلماء بأنه الوسيلة التي يحافظ بها المجتمع. خلاص بقى انت عرفت الحاجات دي اللي هي بتنظم المجتمع، بتحافظ على استقراره، يبقى ده الضبط الاجتماعي. سؤال رقم 2،
التزام الفرد بالسلوك الصحيح بسبب وجود رقابة أو الخوف من العقاب، يبقى الكلام ده طبعا في رقابة أو في عقاب، يبقى خلاص ده خارجي. سؤال رقم 3، أكدت الأبحاث العلمية أن التوقع يجعل المخ، خلاص هو بيقول لك هنا التوقع يجعل المخ في حالة استعداد كده، هو حسمها لك بالمناسبة، بيقول لحضرتك أنت متوقع شيء، مستني شيء، مستعد لشيء، يبقى طبعا قولا واحدا دي التأهب، أو ممكن تقول عليها برضو التهيؤ. خلاص. سؤال رقم 1 في المقال بيقول لك شخص يبدأ في ترتيب غرفته ثم يتركها ويذهب لعمل شيء آخر دون أن ينتهي من المهمة الأولى، يبقى برضو نفس الحاجة اللي احنا بنقولها في مثير جديد شد انتباهه، يبقى دي حاجة اسمها تشتت الانتباه، ودي ظاهرة نفسية. سؤال رقم 2، قامت الدولة بوضع مجموعة من القوانين التي تجرم التنمر أو الاعتداء الإلكتروني على الآخرين، أو طبعا للحفاظ على أبناء الوطن واستقرار المجتمع، بتمنع التنمر والاعتداء على الآخرين والشتيمة والغلط والحاجات دي كلها طبعا. يبقى كل الكلام ده من أحد أهداف الضبط الاجتماعي، واسمه منع التجاوزات. خلاص. طبعا الضبط الاجتماعي هدفه استقرار المجتمع ومنع التجاوزات، ما يبقاش حد بيتجاوز في حق حد او بيعتدي عليه. المجموعه ج، سؤال رقم 1 بيقول لك يعرف علماء النفس بانه صعوبه في الحفاظ على التركيز. خلاص انا تركيزي راح، يبقى طبعا ده ايه؟ ده تشتت الانتباه. سؤال رقم 2، تعمل الاسره على تعليم الطفل او الاطفال احترام الاخرين وعدم الاعتداء عليهم وكيفيه التنافس الايجابي، يبقى طبعا بتعلمهم حاجه عشان استقرار يعني عشان طبعا يفضلوا مستقرين. ولكن هنا الاسره، او مش جايب لك بقى الضبط الاجتماعي هنا، خلاص هنا الاسره بتعلمه بتربيه على حاجه، يبقى التغير ولا النظم ولا التنشئه ولا المكانه، هنا طبعا التنشئه الاجتماعيه، لان هي بتقول لحضرتك تعليم الطفل. خلاص تعليم الطفل هنا بقى خلاص مفيش ضبط. سؤال رقم 3، ده على انواع الضبط، طالب يرفض الغش لانه يعلم انه سلوك خاطئ. هو قال لك خايف من عقوبه؟ لا. قال لك خايف من وزاره؟ لا. قال لك خايف من مراقب؟ لا. هو بيقول لحضرتك انا عارف ان ده سلوك غلط، من غشنا فليس منا، فانا مش هغش. يبقى طبعا الكلام ده انهي نوع؟ يبقى طبعا ده الداخلي. خلاص، عشان نابع ممكن تكتب عليه نابع من الضمير والامانه. سؤال رقم 1 في المقال بيقول لك الشخص الذي يسير في طريق مظلم يكون اكثر انتباها للاصوات والحركات من حوله. خلاص. بيقول لحضرتك هنا بقى ايه؟ هو بيسير في طريق مظلم، فهنا بيركز اكتر مع الاصوات والحركات اللي حواليه. يبقى طبعا هنا ده انهي عامل في العوامل الداخليه لجذب الانتباه؟ يبقى طبعا هنا ده الدوافع والحاجات العضويه والمهمه؟ لا، هنا مش اهدافه. طب هل ده الميول؟ هي مش حاجه هو بيحبها، هو بيقول لك هو ماشي في طريق ضلمه فعمال محرص كده من اي حاجه تطلع كده، اي حاجه كده هو مستعد لها وجاهز لها. يبقى طبعا دي حاجه اسمها التهيؤ، او ممكن نقول عليها التأهب. التأهب يعني الاستعداد زي التهيؤ. خلاص. سؤال رقم 2، يساعد التزام المواطنين بقوانين المرور واحترام القوانين العامة للدولة على الحفاظ على استقرار الدولة. طالما طبعا استقرار الدولة يبقى طبعا هو حسمها لك هنا. ده تعريف ايه يا مستر؟ ده تعريف الضبط الاجتماعي، لان هو هنا بيسألك احد المفاهيم الاجتماعية، فده طبعا الضبط الاجتماعي. خلص يا سيدي التقييمات الاسبوعيه ال3 مجموعات، وحلينا معاهم الواجب الاسبوعي، وحلينا معاهم ورقه عمل الحصه، وكل اللي نفسك فيه الحمد لله النهارده. لو حضرتك بقى عندك اي استفسار، عندك اي سؤال كده، اي سؤال كده، متضايق من علم النفس في حاجه، زعلان من علم الاجتماع، مخاصمين بعض، ابعت لنا اي استفسار عند حضرتك بخصوص الماده. خلاص، على طبعا الرقم اللي احنا سايبينه لحضرتك في اول كومنت، هتلاقينا سايبين لك لينك كده، حضرتك خش اسال السؤال اللي نفسك فيه في الماده في اي وقت، هيترد عليك ان شاء الله في ساعتها. خلاص. وانزل دلوقتي يلا حالا، خلينا نتفق كده، انزل يلا اشترك في القناه. خلاص، عشان ان شاء الله الفتره الجايه هننزل لحضرتك مراجعات مهمه جدا جدا جدا، وعلى مدار الترم هتلاقينا يا باشا زي ضلك كده، هتلاقينا معاك في كل خطوه انت بتخطيها في الماده. متفقين؟ هدفنا النهائي مش عايزين درجه عاليه، احنا عايزين 60 من 60 ان شاء الله. متفقين يا بطل؟ متفقين. اشوفك ان شاء الله على خير في الفيديو الجاي. سلام.